مرحبا بكم، عشيتكم مبروكه، مرحبا بالفاميليات، مرحبا بنتوما اللي راكم تشوفوا فينا، مرحبا بال public. راكم راقدين اليوم، واش بكم؟ مرحبا بال public. مرحبا بالعائلة الاولى اللي قصدناها هاد العشية، عائلة لا لا لا، عائلة، والعائلة الثانية عائلة راكم راقدين. وما نساوش نرحبوا ببابا وماما وهذيك اللي نحبوها، شكون؟ المديرة. نرحبوا بالمديرة، صفقوا على المديرة، المديرة اللي تعس الصغيرة والكبيرة، ردوا بالكم منها يا سلمى، راني نقولها لكم ونعاودها لكم. سلمى مرحبا بك، انتم جيتونا من العاصمة، قريب نسيت تعيط وهي تقول لي، عباكم واش تقول لي؟ القفه اللي فيها. مرحبا بك، جيتونا من العاصمة، منين من العاصمة؟ بوزريعه. من بوزريعه، قدمينا العائلة، شكون كريمة؟ كريمة ماما. ماما. ناجي. Cousin. Frère هشام frère. سفيان خوك، خوك الكبير، الله يبارك، مرحبا بك سفيان. وهشام؟ خويا. خوك. صغير على سفيان. الله يبارك، مرحبا بكم. راني نشوف واش جبتي لي. Un cadre، هذا c'est الباب تاع الكعبة. كادر، استنى نشوفوا نوروا للناس، تفضلوا يعطيكم الصحة، merci لل cadre. وهذا une bougie تاع المولود. Une bougie. وهذه شمعة، الله يضوى عليكم، وعلاش كثرتوا بزاف، الله يضوي عليكم يعطيكم الصحة. عاودوا اللي مازال. وزدتي؟ Une plante تاع الفلفل الحار. Une plante تاع الفلفل الحار. Mamie اللي جات. هذه باش نشويو اللسان تاع المديرة. ولا راكم تمعنيو عائلة محارب. والله غير معنا، انا نقول لك quand même شوية حنانه سلمى، شويبه قال لكم هاي لك جبت لكم الحار. بصح انتوما محارب، انتوما اكثر منهم. مرحبا بكم، انتوما جيتونا من بوسماعيل، قدمنا العائلة نصيره، شكون نوال؟ اختك صغيرة كبيرة. مرحبا بك نوال. فاروق وليد خالي. مرحبا بك سي فاروق. وليد خالي تانيك. واش عبد الجاي كاك معول. اختي الكبيرة كمان. الله يبارك. سليمة مرحبا بك سليمة. وجبتي لنا مصحف، مصحف شباب يبرق بريق، يعطيكم الصحة، ميرسي، يعطيكم الصحة. واش نقولوا؟ نبداو بالحار يكوي اليوم، دعوه راهي نصيرة سلمى، المرحلة الأولى. اش راكم؟ نصيرة واش تخدمي؟ نخدم l'hydraulique. En hydraulique. تسمى تحفروا ولا واش ديروا؟ هيدروليك. الماء تاع الماء. انتوما في تطهير المياه. تحبي les voyages، تموتي على les voyages، وين رحتي وين راكي ناوية حابة تروحي؟ قولي. رحت partout، راني بحال دوكا نروح لتونس. Non mais وين رحت المرة اللي فاتت؟ غير كيما بديت كنت رحت لقصر البخاري، رحت formation قصر البخاري، وكنت في وهران. في الجزائر. مازال ما خرجتيش. مازال ما خرجتش. كي ناوية تخرجي، وين حبيتي تروحي؟ قولي. خلي surprise. حبيتي surprise. سلمى حتى انت voyage باش تصدق. ما حب ايه، خافت العين. ايه ديري هكذا خمسة فيها خمسة وواحد او كاين هكذا. واش ديري سلمى؟ فاش؟ Audit comptabilité. Audit comptabilité. حتى انت تحبي la musique، واش من موسيقى؟ كلش. كلش تحبي تشطح. Oui. ايه عندك الحق، مع الصغر façon même حنا كبرنا مازلنا نحبوا نشطحوا. دوك نشطحوكم بالطبع، وجدوا روحكم. سمي الباس وايج لازم يتحدد. La chemise. القمجه، القمجه لازم تتحدد. قالوها 100 من الناس قمجه. طب اجابه سلمى تفضلي. لا كريمة، سمي الباس لازم يتحدد. فولار. فولاره لازم تتحدد، فولاره. قالوها 100 من الناس في قسنطينه، بسكه، العاصمة، وهران. خمار مقبول. ناجي. Tricot. Tricot. T-shirt. يما حدي لي التريكو. التريكو يتحدد ولا ما يتحددش؟ لا، هادو 100 من الناس يروحوا بتريكو هكذايا مكرفص. سفيان. سروال. سروال لازم يكون محدد. السروال قالوها هشام. Costume. Costume لازم باش يجي واقف، costume لازم يكون محدد. ال costume راكم ملاح 67. سلمى. Soirée. Robe de soirée. بعد يضحكوا عليك تروحي مكرفصه هكذا، يقولوا لك robe de soirée، فستان مقبول، اي قبلته المديرة. لا كريمه، عندكم قمجه، فستان تسمى روبا، سروال، costume، خمار. تفضلي. حجاب. حجاب، حجاب لازم يكون. قالوا 100 من الناس في قسنطينه، في العاصمه وفي بسكا ما قالوهاش. تشاوروا عائلة محارب. ناجي. Passe. قول حاجه، معليش، قول حاجه. Passe. اه يا سليمه، 85 نقطة، زوج إجابات وبلكت. سمي لباس لازم يتحدد. كرافطه. كرافطة. طابليه. طابلية. شوميز. قمجة. شوفي شوفي نوال، مكتوبة قمجة. ناصر. شال. ها؟ شال. شال. Oui، châle. شال. Non. شال تاع الاخر. شال تاع واش؟ هنا يجي هنايا، ماشي شال تاع إيش؟ خمار. المديرة قالت لك واش مش شال؟ شال اللي يجي هناك تاع الشال اللي يجي هنا. لا. وين كيش تلبسه؟ Non، châle قصدي يجي هناك. شال. Oui. مديرك يجي منا، ما فهمتش. اباك خلطتيها لي هذا الشال هذا. قالت لك داخل في الخمار، قندوره ومئزر كان عندك. شكون؟ فاروق. طابليه، طابليه لازم تكون محدده. نوال، لا كريمه، نجوزو المرحلة الثانيه. لا كريمه، مرحبا بك. اهلا وسهلا. انت واش تربي الدراري ولا؟ ربي دراري، عندي une crèche. عندك une crèche. شحال عندك من دراري؟ عندي 10، 20، 30، 100. 20، 25. في الدار؟ في الدار، une petite crèche. Une petite crèche. Nourrice. Non non، noir ولا ديك؟ لا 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 لا. Noir. Agréée، agréée. عم بالي في noir، comme كي لابسه noir. 2017 دخلوها كمان. يدخلوا يخرجوا هكذايا. شحال عندك؟ يكبروا يروحوا. الله يبارك. يدخلوا les petits. صافي شحال من عام؟ واحد 25 ans. الله يبارك. الله يبارك، يسلمك. وجدوا روحكم. واش هي الطريقة اللي نعاقبوا بها الصغار؟ Au piquet. Au piquet. راح الركنة، راح الركنة. شحال واعرة في الركاني، نعاقبوه في الركنة، نعملوه في الركنة. نوال. Bon، ما نشريلوش صوالح ما. ما تشريوش صوالح، ما قالوهاش هكذا. تفضلي، معليش نوال، نعملوه في ال piquet. فكرتيني في الصغر. ناجي. يا واش هي الطريقة اللي نعاقبوا بها الصغار؟ الزقا، الزقا، يزقالي. تزقي؟ إيه. ازقي، تشوف، ازقي، اسكت، انا قلت لك اسكت اسكت. قال التوبيخ الشفاه، شحال واعره. سفيان. نحيلو حاجة اللي يحبها. لا، حاجة العزيزة تقعدك حتى الكبر. والله غير دوكاني، والله غير كاين. طب اجابه، صدقني للان اللي كان يدير لي هاد العفسة مازال ما زلت نكرهه شحال من عام، سبحان الله. هشام. نحولوا les jouets تاعو. نحرمو من حاجة يحبها، نحولوا les jouets. جاب ودي داخله مع الاولى. سلمى، واش هي الطريقة اللي نعاقبوا بها الصغار؟ ما نهضرش معاه. ما تهضريش معاه. اوه مسمومه، ما نهضرش معاه. علاه؟ شاوروا عائلة محارب. لا كريمه. نقول له ما نحبكش. تقولي له ما نحبكش. هكذا ديري لهم في la garde. إيه، ما يحبوش. La crèche ما نحب. 100 من الناس ما يحبوش هذه الاجابه. سليمه، تفكري صغرك ولا شوفي واش هي الطريقة اللي نعاقبوا بها الصغار؟ ما نخليهش يخرج. ما تخليش يخرج. خليش يلعب. ما تخليش يلعب. ما نخلوش يخرج. كانوا يديروها لك. نوال. ما نخرج انا وما نديهش معايا. Bon، عندك ربع طريقات مسمومات. واش تقولي نصيره؟ نحيلو الانترنت. نحيلو الانترنت، نحيلو الانترنت. قالوها 100 من الناس، صغار تنحيلو الانترنت. لا لا، صغار بزاف الانترنت. جاب ربي كانت عندكم اجابه، كانت عندكم اجابه عدم ما تشوفش تلفزيون على بالك ما تشوفش. ما نشوفش فيه. نشوف فيه، ها نشوف فيه، هاي نخنزر هكذايا، نخنزر فيه، نخرج عينيا، نبلق عيني. صح، انا jamais ما داروها لي، بصح مناصوني بها. و عدم اخذه الى ما نخرجوش، شحال واعره يا تحس روحك على بالك شغل انت وحدك في ال monde. على بالك الحار داروا لكم تاع الحار؟ انا مولف ندير لبنتي. درتي لبنتك مية من الناس، وانت يا داروا لك سلمى الحار. ناجي، يا مزية كبرنا. ناجي فاروق 121، يا ما قريب عبص، ما فكرة، سامحيني. 121، تقدروا تعاودوا تطلعوا. فاروق، الإجابات مضروبين في زوج والمرحلة الثالثة. Ça va ناجي؟ Ça va. مالا كانوا يديروا لك الحار كي كنت صغيرة؟ Oui. أيا. Pour rire, juste pour rire. باش تضحكوا. Pour rire. Oui. كيفاش هي pour rire؟ يضحكوا بالحار، مليح. لا، يعني واحد يكون صغير هكذا يقولوا يديروا الحركة juste pour Bon شوف. شوفوا la réaction تاعو. والله غير شوف la réaction، دوك نعطيك هاد الشجره، دوك تشوف كيفاش قالك يضحك. واش دير ناجي؟ Je suis étudiant traduction. واش من لغه؟ Arabe, français, anglais. OK، وتحب تلعب الجيتاره؟ Guitare. Guitare électrique. Guitare électrique, piano. إيه، الله يبارك. يبارك فيك. فاروق، واش دير؟ Universitaire. فاش؟ Gestion. في gestion. شحال في عمرك؟ 25. 25. واش دير فاروق؟ Sport وتخدم assistant médical. هذا job واحد اخر مليح، un job étudiant شغل، برافو. مليح، واحد بنادم ماشي غير يقرا يقرا، يقدر يخدم. انا نعرف كان الناس كانوا يقراو يخدموا، واحد يسربي، واحد ما فيها والو، au contraire. واش دور روحكم؟ الاجابات مضروبين في زوج. واش تلقاو في fast-food؟ Frites omelette. بطيت بزاف. عبد الجليل، واش تلقى في fast-food؟ بيتزا. بيتزا، بيتزا. ما تبطوش انايا. بيتزا قالوها 100 من الناس. بيتزا، تفضل، مقبوله، تفضل. كل مأكولات داخلين في هذه الإجابة. سليمة، واش تلقاي في fast-food؟ Fast-food. غازوز. غازوز، غازوز. 100 من الناس قالوا الغازوز ولا ما قالوش غازوز. إجابات مضروبة في زوج. Coca couvert، يعني بيتزا. Coca couverte. بيتزا couverte. كوكا مغطية، كوكا مغطية بالطوماطيش. دوك نشوفوا 100 من الناس قالوها ولا ما قالوهاش، ما ذكروهاش. داخله في الاكل، مديرة يدخل لكم داخله كلش في الاكل. اي تعاون في سرقوا تشاوروا. نوال اسمعي، ما يا خلاص انا قلتها لك، قلتها ما هكذا، ما هكذا، ما هكذا، رمشه هايلك. قلت لكم تلعبوا مع المديره. هشام، واش تلقى في fast-food؟ Serveur. Serveur. Cheese. Cheese. مشروبات غازية. قالت لكم المديره الاكل خلاص. انت لازم له الحار، دوك تحبط تجيب لك دوك الحار. C'est bon الغاشي. الغاشي. Serveur. سلمى serveur، قالت لك ال serveur. قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ قالوها ولا ما قالوهاش؟ Serveur، serveur لي سربي الطباخ، قبلتها لكم. قالت لك اللي طيب هو اللي سربي fast-food. 118 نقطة. واش هادو قالوا 100 من الناس؟ طوابل، المواعن، اواني، الكراسة والفريغو. كاين دائما هذاك الفريغو اللي فيه كلش حل وغلق. Bon دوكا مي حارب راكم تقولوا c'est bon راح l'espoir، l'espoir قعد في واحد عبد الجليل. ايه يجوزها، قالت لكم شوفوا هاي تحلف وتتكتف. قالت لكم كاين حار اليوم، عاونوني بالحار. قالت لي نحبط، كاين دايوغ سبع حبات كل واحدة. قالت لك ياكلوها على المباشر. انا معاكم وعليا الحبيب، نعاود نهرب عليكم. عبد الجليل وصوفيا، المرحلة الأخيرة. واش راك عبد الجليل؟ على بالك بلي يا انت تسلكهم يا تعميها، على بالك ولا ما على بالكش؟ وإلا عميتها على بالك واش يديروا لك؟ واش دير عبد الجليل؟ TS، traitement des eaux. كاع في الماء انتوما، هي في الماء. S4، لا، نقرا. انت مازلت تقرا، هي تخدم مازال وتحب فوت في الحومه. في الحومه باين. في الحومه، ماتش بالجمعة هذه هي. مع الصباح بكري بكري بكري. مليحة. مليحه. مليحة. تضاربوا باش تلقاو شكون ياخذ بلاصة تاع سفيان. Ingénieur de son. وين تخدم الصح؟ Ministère de la culture. في الثقافه. متزوج؟ نعم. دراري؟ واحد. الله يبارك، واسمه؟ فؤاد. ربي يشده لك. انا سفيان قالوا لي مضروب على النعاس، مزود النعاس. دائما. تاع الصباح ولا؟ N'importe quel وقت. شغل la mouche tsetse تقرصك. تعي تعي la technique. Même تا هكذا عودوا عودوا هكذا. هكذا هكذا. كاين هكذا اللي يعودهم. ونعاسك ثقيل ولا خفيف؟ ثقيل. ثقيل. ثقيل، تسمى même يجوا ضرب الزنزله كاع. ايا. Normal. هذوك اللي ما ينوضوش يقول لك واش او لا لا، تا نعاسك خفيف؟ شوية. شوية demi خفيف. هكا. ما لا غير خفف، parce que دوكا ما كان لي خفيف ني ثقيل. وجدوا روحكم وانت ما ترقدش خاطر يقدروا يربحوا. الاجابات مضروبين في ثلاثه. في رايك شحال من الوقت يدوم الدوش؟ 5 دقائق. 5 دقائق، دخله وخرجه. قالوا 100 من الناس. سفيان. 10 minutes. 10 دقائق، الدوش 10 دقائق. سليمة، في رايك شحال يدوم الدوش؟ ربع ساعة. ربع ساعة. ردوا بالكم، إجابات مضروبة في ثلاثة، تقدروا تربحوا. ربع ساعة قالوها، ربع ساعة. تفضلوا تفضلوا، تقدروا تربحوا، جاتكم اليد. بالك كنت تهضروا. ناصرة، في رايك شحال تدوم الدوش؟ 30 secondes، نص ساعة plutôt. خلعتني وخلعت جيراني وخلعت ال public. 30 دقيقة، عجبتني تاع 30 secondes هكذا. 30 دقيقة، نص ساعة، نص ساعة قالوها 100 من الناس. نوال. حتى لساعة. ساعة، ساعة، مديرة تقول ساعة. 144 نقطة. ردوا بالكم، إجا راكم ملاح راكم ملاح، تقدروا تربحوا 174، مازال ما فتوهمش. فاروق. 20 minutes. 20 دقيقة، 20 دقيقة، بنادم واحد 20 دقيقة. طب إجابة 20 دقيقة، 270. عائلة سيرقوة راكم في خطر، 270. بالكم تهضروا، اي قالت لكم اي حاطه عليكم انتوما الحار اللي جبتوها حتبدا بكم. شكون حقنا؟ مديره، عبد الجليل. 45 دقيقة. شحال قلت لي؟ 45. 45 دقيقة. إلا قلت 45 دقيقة ما قالوهاش 100 من الناس، انتبهوا، ردوا بالكم. سليمة، في رايك شحال من الوقت يدوم الدوش؟ قولي. 25 minutes. 25 دقيقة، إلا قالوها 100 من الناس راكم تخسوا. قالوها ولا ما قالوهاش؟ 25 دقيقة، 25 دقيقة. طا آه يا 25 دقيقة. الحار. يا خا على الحار، دار عليكم. راكم تشوفوا المرحلة الأخيرة دائما تقلب زيدان. 239، 297، مازال يامات ان شاء الله. سلمى لا كريمه، يعطيكم الصحه. ناجي. يعطيك الصحه. سفيان، يعطيك الصحه. هشام، صفقوا على عائلة سرقوه. اما احنا نتلاقاو مور la pub. مرحبا. مي حارب شتو والله غير شوفوا، كنتوا تقولوا باللي خلاص c'est bon او خلاص les sports، هاك شتو المرحلة الاخيره. عبد الجليل زعما لا لا، انت عميت زعما وبدا يقولوا مالنا غير ما تبدا لا وشوية عميت هنايا. خلينا كان ماشي سالمه. 297 مضروبين في 100، 2,970,000. Déjà بدا يهضر وانا وجبت لكم ولكم ماشي انا. 10 ملايين الا جبتوا top اجابه واحده، top اجابه اثنين 20، 500 مليون مهديين من طرف les couches بيمبيش وسيفيتال اليو. شكون راح يتفضل معنا؟ انا. هاي تعاود تولي فاروق وعبد الجليل، تفضلوا. شكون يجي لهنا؟ هاي فاروق جي لهنا. الضربوا الضربوا، تفضل. معليش خليه يطروشوه مليح. تفضل، وقف هنا، وقف هنا، وقف. Voilà، عندك 20 ثانيه، خمس اسئله. الى حصلت في وحده قول لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت، OK؟ ماشي. الوقت بين يديك بالربح. ان شاء الله. Top، اذكر مغني راي محبوب. الشاب خالد. وش هو الشيء اللي تحب تاخذ وقتك فيه؟ القرايه. اذكر مشروب مخدوم بالقارص. الليمون. واش يدير رجل الفضاء؟ اكتشاف. اذكر عبارة فيها كلمة فلفل. Je passe. فلفل، اذكر عبارة فيها كلمة فلفل. فلفل. فلفل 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 يا اليوم. اذكر مغني راي محبوب. الشاب خالد. شاب خالد. 100 من الناس اللي درنا معاهم سبر الاراء، حب يقول sondage في بسكره، في قسنطينه، في العاصمة وفي وهران، قالوا شاب خالد sûr، قالوا شاب خالد. بصح شحال؟ Top، اجابه شاب خالد، 10 ملايين الى لحقتوا ال 200 نقطه. وش هو الشيء اللي تحب تاخذ وقتك فيه؟ قرايه. القراءة، نحب ناخذ وقتي فيه القراية. 100 من الناس خمو بحالك. أوه. هادو 100 من الناس ما يقراوش كاع ولا وشنو؟ اذكر مشروب مخدوم بالقارص. ليمون. اه. ليمون، شرب ليمون. بصح ليمون، شراب ليمون، شرب ما بالقارص، قول شربت، قول شربت ليمون. ايه، لا لا لا، المدير قالت لك لا ليمون، شغل القارص هو الليمون والليمون هو القارص. واش يدير راجل فضاء؟ Cosmonaute، واش يدير؟ استكشاف. الاكتشاف، راجل فضاء. زوج top اجابات، 20 مليون، الحقوا برك ال 200. يا على الحار، يا حي الحار هنايا، يا حي كل ما كاش نهار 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 الحار. اذكر عبارة فيها كلمة فلفل. فلفل. حار. فلفل عكي، فلفل قناوه، فلفل. عباره، مديره تقول عباره، déjà انا راني غلط، هاي عبارة فلفل. حار، فلفل لك حل. روح روح فاروق روح، صفقوا عليه، معليش. عبد الجليل، هاي يا عبد الجليل، هاي هاي، راك تضحك، اروح ورينا شطارتك. هيا بالك تعبز لي بابا ولا ماما فاكرين. اوقف هنا يسجيك، هاي تفضل هنا. تفضل. عندك 25 ثانية، خمس أسئلة. إذا سمعت هذه الإشارة حب يقول إجابة تفضل بها كيف كيف، أعطيني إجابة واحدة أخرى ولا قولي نجوز، وإذا حصلت في وحدة قولي نجوز هكذا. ما كاش مشكل. الوقت بين يديك بالرباح وما تغيسش، راك تضحك. Top، اذكر مغني راي محبوب. شاب خالد، شاب نامي. واش هو الشيء اللي تحب تاخذ وقتك فيه؟ رقاد. اذكر مشروب مخدوم بالقارص. Passe. واش يدير رجل الفضاء؟ Passe. اذكر عبارة فيها كلمة فلفل. كحل. اذكر مشروب مخدوم بالقارص. شربات. واش يدير رجل الفضاء؟ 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 اذكر عبارة فيها كلمة فلفل، ماشي فلفل كحال ولا كيما عبارة. يقول لك لسانك حار كي الفلفل، هي top إجابة. فهمت. لسانك ماشي كاع حار داير ما ناس ملاح، ناس ملاح. باين ناس ملاح. وش هو الشيء اللي تحب تاخذ وقتك فيه؟ قلت لك رقاد. الرقاد. الرقاد، 100 من الناس القراية ما يحبوش يقراو، الرقاد 11%. Top إجابة تحواس. يا خويا كي نروح نحوس ماذا بيا بعقلي. صح. اذكر مغني راي معروف. شاب مامي. شاب مامي، top إجابة شاب خالد، 3%. اذكر مشروب مخدوم بالقارص. رحنا عاودنا ولينا، قلت لي الشربات. الشربات، top إجابة 143. زعما تلحقوا ال 200، 30 مليون لحقتوا 200 نقطة، زايد وش ربحتوا؟ واش يدير رجل فضاء؟ واش يدير رجل فضاء؟ اكتشاف قالها. واش يدير راجل فضاء؟ هاولك راجل فضاء. Top اجابه، الاكتشاف. عائلة محارب، هاي نصيره. تفضلي سليمه، تفضلي منا، تفضلي، تفضلوا. عائلة محارب، عندكم حاجه، يا تولوا ربحتوا 2,970,000. سليمه، فاروق، نوال، عبد الجليل ونصيره. نصيره ال capitaine، تولوا ولا ما تولوش؟ ولو. اي تشوف فيهم تولوا. ولو. بدلوا هذا برك، ولوا. اما احنا نقول لكم الله يفرقنا بلادنا بالحصول يا ملعون.